خرف ونقص من هيه ودور و vérifier وبرقق بعينيك ما يجوز. ايه هي صح وليدي. من يجا بعد نلعبوا شوية بعدا. واش نلعبوا؟ نلعبوا الغميضة. غميضة؟ إيه غمضوا عينيكم وانا نلعب معكم. هي غمض عينيك. غمض عينيا؟ غمض ايه بيك به. غمضهم. يعني مغمض هاي. ما تحلوش عينيكم. لا. ما تحلوش. لا ما نحلش. نحسب على 25. 1 2 3 حدا راك تشوف، كان نقول لك بلي راك تشوف، غمض عينك، هو فوزي مغمض يعرف يلعب. 12 13 هي حلوا عويناتكم، شتا سمجت؟ نعم. ما خصنيش تشوفوه، هذا نا. علاش؟ ومنين هذا نا؟ يسمى نا هذا، ما يمكنش انتينا تكون هنا باش ينحل. اجا. صح. اجا. عرفت عليك اما لا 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 غير ريح، راه مكودي. روح قلبو اشي بديك السنية تاع لينوكس. اجيب عليها روح. روح هيا دي من هنايا. هذا هو الحاجة؟ هذا اسمع هاد الماتريال اما. هذا ولدي منين تكون la soustraction شوية كبيرة ما يحبش ينحل. خصني نضرب له l'anesthésie باش ما يحش. صح. ايه هذا كي الدروس، خاطر ماشي نجبد لفة كبيرة. صحيح. اي صحيح. صحيح. دابا نستنى غير يتكلخ شوية ايوا وينحل. دو يولي كامل ما يحش. اسمع يا راجل، عمل كيما الناس، جيب لي شوية تاع الكحله وحل شوية تاع اللحم ونقعدوا في دارنا ستار تعارنا، ما عرفونا الناس لا عيدنا ولا خرجنا بلاش. ياك تهضر ديك الكحله ولا الحمراء ولا الصفراء ولا الحي اللي تهضر بهم. الا كي شاف اختي الدراهم اختي روحي جبديهم. كاينه منا؟ روحي جبدهم. انا ما نديروش حساب. اش ما حبيت؟ ها نغدا عند امك نعيد. امه هنوض عندها عيب، هنغافروها ندخلوا فان كي راكي يما ريحتي شوية من لاطاسو، كي راه داير قلبك، كي راكي وراكي غاية، ونقول لها راكي غاية راكي مليحة، وناكلوا ثم ونجيبوا معنا في البورسات كيما الغاشي. ما تعرف بلي فيها la tension وما تعرفها بلي مريضه، عمرك ما عبيت تحس صندوق تاع ال pâtisserie الناس وجيت ترقب عليها. واليوم العيد جرني بيا بولادي باش نمشيو نعيدوا عند امها، هادي هضره الرجال. ما عندها الدراهم امك بخير عليها وسخصها، هذيك راهي مفلقه باقي لهاش وتعيط غير وحدها وديما غير وحدها تجيب جمل. اسمع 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 اخاي، اسمع، انا ما زوجتني للراجل باش يعيد لي كيما الرجال، ولا نمشي عند ما نمشي بوحدي. انا نهار اللي زوجتك جيت بوحدي، نعبي دروع على موني معايا، نعبي انا جر ولادي انايا، ما نمشيش. ايه بوك عايشه وحدها نهضر. ايوا ما نمشيش. غدوه نغدا ولا نحطك عند هذا. غدوه نضربوه. هاو الحلاق. شت؟ صحيح. قلت لك. لك خفاي الحد. بوحدك اماتي. نجبد بالكلاب نحيهم على خاطر واعرين. صحيح. واعرين هادو باش يخرجوا. حد. نعاونك؟ اجا ما تهدرش خليني. آي! شت؟ ها الصح، ها الهضرة، ها 200 100. راكي بسم الله. جديدة هيا دي في الوسط. ريت حبس حبس. شوف راح مفهوم. عاود هذا هنا. عاود علاش تعاود علاش؟ وبين العطسة وكيسوا يكون غلط. علاش مش لا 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 ما فيكش الأمان. لا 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 نعاود 1000 من الأول. أبد. نعاود عاودنا 100,000 120 ها 800 800,000. خلي لي هادو باش زيد شوية باش تجيبوا لك كبش مليح باش نملح. هذيك زيد وركب نتاع بكري، اليوم ما كان زيد وركب، اليوم أدو حدو حساب. بصح الكبش اللي على حساب. يا ما كان ما دخلك مالك. ما هدرت صاي ما هدرت. انت ما تدبر على راسك، دبر عليا انايا. نديرهم عند قلبي. لا نخبيهم هذا عمرهم لا عاود خرجوا تاني. ارباح روح عاود شوف ذاك الكاتالوج روح. انا جاي. اش ها هاو هنا هذا. هاو هذا شوف la référence ديالو E 6250 STR. اش عليها؟ كما معنا STR هي سمين وطري ورخيص. خوه نجيبوا لك الحاجة. عندك تجيب هذا شوف هذا شوف. هذا F 3400 CM. ايوا اسم هذا. هذا شارف ومجعف. ديك الشمتوك. صايم. انا معاه الحاجة. صايم. طيروا سريعا. راني ماشي. روح. نمشي ن vérifier les prix. قال لهم زعما يحسبوني باش كي يقولوا لي السومه نعرف اش كاين، نضرب دورة ن prospecter les lieux، بعدا نعرف غير السوام. بعدا يكون مليح الانسان يكون à la page. يا بسم الله يا فتاح يا رزاق. ها؟ اخي الحل شكون؟ عمر؟ راك تبان لك حل، مانيش زعما كحل على الداخل راك تبان noyé. مانيش مليح. مع المرأة؟ مع المرأة والعيد هاشم عاود وليتو trois cylindres؟ عاود ولينا الحاجة. خلاص نهارك جبتوها ليلة العيد وراكم نايضين تعملوها التبهديل، شوفوا فيكم اللي يسوى واللي ما يسواش. ها؟ كي غير كنتو ملاح قد العيد جا والحاجة وواحد ما عندهاش باش يعيد والدراري غير جبد منا عيد النابة وواحد لا غالب ما وصلش الحاجة باش يعيد. ربي معاك. ربي معاك يا حبيبي، ربي معاك. بيعوا القرمة تا ولدي ولا السلسلة تاع الذهب ولا بيعوها با وعيدوا. شو سنت لي القرمة ينخلف، العيد ما ينخلفش، هذه السنة مؤكدة ولدي. هاشم على العيد نتزقى، على العيد نتزقى الحاجة. أنا ندبر على ولدي، ندبر عليك. شحال عندك دراري؟ عندي خمسة الحاجة. خمسة؟ انت نعبي ثلاثة وتراسي عند باك وهي تعبي زوج وتتراسي عند امها، راك فاهمني كيفاش؟ وثلاث ايام مور العيد تلاقاو في الدار. نيل انت نجيب كتف من عند باك وهي تجيب جيكو من عند امها وتلاقاو ما تشاليش عيدوا احباب ربي راهم بزاف. تاع الحباب الحاجة. كاين ما تشال غير الرقبة ما راهمش ياكلوها الرقبة، شكون راه ياكل الرقبة؟ ويمدوكم اوليدي شكاير وخبيو وكما قلت لك ما تنساش. هو الحاجة اللي فيه الخير ربي يجيبها. يا ربي تحط بالزوت الرحمة يا الحنينه الكريم. واللي فيه الخير ربي يجيبها. هذا العيد والعواشر يا سيدي ربي تحط الرحمة بيناتكم اولدي. هي خليتك بخير ابا. على السلامة الحاجة. تهلا ولدي. الله يسهل الحاجة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. السلام. السلام. خرفان؟ لا انا خاطيني ها هو بوي جاي. وراه. ها هو جاي. راه يا ودي هكا يا ودي لا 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 يا ودي اطلق الحولي وقلت لك اطلق الحولي وطرد عليا الغاشينا كاع طردهم عليا ما كانش والو كاع ما تقول ليهاش والو كاع ما تعاوديها يا يقولوا اطرد عليا الحولي راه غالي سنة. قلت لك 100 مرة تدي بالجملة صح ما تديش الحولي راه غالي. يلا على خير. سلامة الزروقي بسلامة. يا العاقة. هذا هو بويك؟ خير بس خير خير يا عمي الحاج. خير يا انا كيف داير يا عمي الحاج؟ زين جمعك دنمشي هذه لا خير. خاصنا واحد الخروف بالجملة ولا بالقرد؟ لا عندنا غير واحد. ايوا راه كاين قبالك ها هو الحولي، راه كاين السرندي، كاين البلاق، كاين الاشقار، كاين الادغام، راه كاين على كل سومه هي وعينك هي ميزانك. الله يحفظك بصح ما نفهم لهمش. انا مزطتني مامو خاصني كبش سمين وطري ورخيص. كما قلت زينة. اي اي بردينا. صح. مامو ايه يا الابيض، يا الابيض وجاي يشري الخروف. يا رجل هذاك لا تغام، روح راه قد بعطيه 920 وقول له يعطيك الخروف. روح صحيت، روح قبالي، راه شاده، روح على خير. هيا ها روح. ودي انا قال لي يا ماما اي ايه بردي انا على ماما، ويا بردي انا، ويا بردي انا على ماما. قال لي يا ماما يا بردي انا على ولاد اليوم، كاين والو الله لا والو. انا دي ماما هذه اليوم رقبتي لاول مرة في حياتي نشوف خروف ويشري حولي. بردي انا وديري يعني هذاني عندك ما نضحك على رقبتي اللي عندك ما نضحك. وساعات انا كاع يقابلوني شي ناس نطير غير نضحك ومني.